خاطر مريحين في الحومه، انا وقراده، امين شيطان، مصطفى الكاسك. هذا قديمه، اللي وقع في 2013 2012 هكاك. قاعدين في الحومه، انا قاعدين، كانت قريب 12، كنا نستناو في تاع ال sixième و lycée يخرجوا parce que طريقهم يعقبوا علينا. طيب نحطها piscine، ايا انا قاعدين نقصروا، قال لي قلت لك حتى نشوف عقبت علينا واحد الطفلة سلا. الزين هذاك ماشي normal، ماشي تاع الجزائر، ماشي تاع الحومه. هذاك الزين ما عنديش في حومتي، سبحان الله، زلة في الحومه، وكانت اجمل زلة تاع ال lycée، تشبه الرابعة تاع الله. هذاك هي اجمل زلة تما، يعني احنا كنا موراها وردافها جايز هكذا. امي شيطان قلت له واش تروح؟ وهذه ماشي ديالي هذه. تما واحد ما يروح. انا كنت مارق وكنت ندور زياده، فرفاره دور 170 درجه. رحت نجري ليها، نمشي موراها، واش من روايح، واش من شعر، واش من la taille. قلت لها bonjour، ça va؟ زرت فيها هكذا وكملت. اوه، قلت لها هذا الزين jamais دار في الحومه، يا درا منين جا؟ بغزت فيها هكذا، شغل عنكرت فيها هكذا وراحت. اوه، مشيت شوية قلت لها اوه، واش قيمينا، هضري معانا، تشوفينا poteau حيط. شديتها منو؟ قلت لها يا حبسي، واش بيك؟ انا ما اللي شديتها منه، قال عندي واحد السيد ماروتي، قالت ماروتي كحلة. قال لي شو تعمل؟ اوه، تهضر معايا وهضر معاه، بعد هبط هو السيد، جا قد لها، طلع طويل، علتو خارجه، صدرو طايح، تقول مرضع 47 طفل. قال لي شو تعمل؟ ما فهمتش فيها شو نعمل، ما فهمتش. قلت له نعمل، مانيش نعمل انا، وين نعمل؟ قال لي يا زلمة شو تعمل؟ قلت شنو هذه الزلمة؟ قلت له زيد انت واش دخلك؟ قلت ما باليش كاع من جاني من طرف الدنيا، جي تقول لي شو تعمل؟ ياك في حومتي سي محمد مريض. او شو قلت له واش بي هذايا؟ قلت له ابي كانوا يغازلوني. حسيت روحي في الميكي تاع روميو وجولييت، هذاك الميكي اللي كان يلعب بالعربيه. قلت غازل بنتي، قال لي اقسم لك لا تخلصها غاليه. هو شغل جراح كاع ال veste، صفرت الجماعه، جاو يتجاراو مزيان، قدهم في كتافي، جاو يتجاراو كذا. سي شافنا كذا وبدينا واش هيا، واش بيك، واش كاين كذا. الطفلة هذه بدات تعيط، بدات تسوق كذا، طلع في طوموبيل. كاين اقسم لك بل لا تخلصها غالية، انت عملت غلطة حياتك، سوف تندم، سوف اختص منك يا. قلت له روح بابا بوي، روح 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 روح، خطيني، روح روح. هي الطفلة هذيك بنته، بصح انا قول لي بلي بنته. قلت له بنتك قول ما ديالك وقلع يا زلمة بايا قلع. تبي تقولي من انا ما ولدتها امه، يقول لي من انا. بيزيد في الهضره، ادخلنا فيه يا مصطفى كاس، حشو من تحت، مرمدناه بالضرب. تركي في الماء ديالك قلع. قال لي انا ما بشكي، اقتص بيدي، ساعود. ايوه صحيح، فاش بيسون انايا قالوا سنعود، الاخرى ابي بيتغزلني ورانا هو سيكونا وفرات وكذا من الهيد بنتو. انا قاعدين في الحومه، قلت لهم يا جماعه، قلت لهم من حراية قراص. قال يا ودي سي جي سي جاي من سوريا ولا من لبنان ولا من العراق، وش راح يجي معاه؟ وهذيك ال période جاو غاشي، كان اللي يجي يجيب ولاد عمو، ولاد خالو، ولاد خالته، ولاد عمو، ولاد عمته. انا ما مانيش خاطري. قلت لهم يا جماعه، قلت لهم اسمع، رحت naviguer شوية les piquets، شوية حطب. قلت لهم هذه دنيا، دخلت الدار اللي تحت دايم piquet تاع parasol، piquet تاع الدار، piquet قال لهم كاع جايبكم شا رميتهم كاع، وكنا مريحين مورانا مور ال portail وانا مريحين. شوف بعد 10 دقائق شوف المالودي تاعو جاية موراها سانديرو، واحد تقول لك كيو، والله ما باش الطوموبيل نسيتها. طب جاو كاع راهو وكذا، بداو يهبطوا، قالوا بدا يقولوا وينو وينو، قالوا هاو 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 ياكلك. قلت لهم جماعة شفتوا بلي انا نعرف ونقرا الزمن البعيد والعقوبه. قلت لهم ديروا حسابكم جماعه، قلت لهم piquet ات كاع مور الباب عطاك. دخلنا وما جاو يجروا، عبالهم هربنا على بالهم. افسخنا واحد piquet، واحد ديده، واحد حطبه كذا، ما بداو يفسخوا. ايه، هما كانوا وقيلا في 9 ولا في 10، وحنا كنا في 4 مساغر، دراري خو. قلت لهم جماعه، قلت لهم شوف شدوهم بالهضره وما تعمر شوية الحومه. قلت لهم الحومه راهي خالية، قلت لهم 4 contre 10، قلت لهم وانا شوية ندو الزهر. امين الشيطان كيف هذو جاو سوريا ويضربونا، بك كنا صغار، شغل بلادي كذا، كيف بلادي يضربوني، تا مريض بلادي خو. ما كان حتى واحد، حتى على الحومه ما كاش. تستفوا ما تستفوا كاع، ويا حبيبنا بدا يخطب علينا، قال لي براس امك لا ضربك. انا قلت له واش قال؟ جبت لك عجوز، قلت له عجوز، قلت له روح بابا بوي، روح بابا بوي. وبديت الرافالي فيه، وين رافالي وين رافالي، ولا غير تقول يتفرج باب الحارة، يتفرج MBC 4 من سبيس تون MBC 4 باب الحاره. هو يسب فيا، يعني سبان احترامي، بصح انا كنت نجبد له واحد سبانه، هذاك اللي يدخل بالقلب. هذه هي، هو يتيري من بعيد ولا يتيري من بعيد. اذا هو زعما انا كوليبالي نضربه من ال centre. قال لي شرف بنتي على رقبتي وانا نأتس منها. واش بشارة بنتك تاع من الحومه وقلت جبتيني دوك بنتك اللي يسمع يقول لك ماذا ترى انايا. امين كي دوك ريحوا يا دوك يا اراطاك يا انا نهربوا مليح نهربوا، بصح تبهدينا انا في الحومه خو. تو انا مساغر كيفاش نديرو يقادرونا وجي ناس جديدة. قراطه قال لي هذو باردين ما يعرفوش يضربوا، قال لي ما يعرفوش. خرجونا خرجه ما يكسب، زدموا هما الاولانيين. الحق اتشربكت الحدايه، ضرب الى الراس، اضرب. انا شوف قلت لهم يا جماعة شوف اضربوا للراس، لازمني تضربوا ما يزيدش ينوض. هذه هي باش يعني باش تضمن. ويزلقني واحد بواحد تلاقي شغل مطعم الحصان للظهر، ضربني للظهر هذيك اللي تحرق هذيك إيه، ويطلع لي تيستوستيرون ويطلع لك رونالدين ويطلع tension. ينقبضوا الراس، طب طيحت الاول، طيحت deuxième، طيحت، نضرب للراس بدون رحمه بدون شفقة. اي خرج بابا اجبد كاع واش كاين. بابا راسو كبير، عنده واحد الراس، راسو فرطاس، نضربو بال piquet هذاك الراس كاع واش كاين. يا وال piquet تعوج وراسو ما صرالو والو، ما صرالو والو، راسو عباك شغل ضربته هكذا، ال piquet هذاك تعوج، شغل نقرض شغل ولا forme هكذا. شوف هاو راسو ال piquet ضربته هكذا، ال piquet ولا هكذا. كي قال ال piquet راسو بقى هو هو. قال شو عملت شو عملت يا حي؟ نفتلو بيه الغبار. انا قلت لكم نفتلو بيه الغبار. هو رفد باش يضرب ونقلع له في وجهه. شوف قلعت من امين شافني قلع، زاد قلع مصطفى ال casque وخلينا قراده. imagine هارب ونوصل مورايا ومسكين لقاو غير قراده، لقاو غير قراده مسكين. ايه هو ثانيك هو ما يخممش، انت دخل في السوق direct. شفت نهرب نهرب اهرب. حنا هربنا خو، قلعنا في ثلاثة، قلعنا الطراس direction direct الغابة، الغابة direct. بس كان عندنا واحد الغابة جاية من تحت نعيطوا لها ال centre، وبابها وحده قلع مورانا، يعني ما خافش. احنا هربنا الغابة، احنا نيت نهربوا ما نقيدو ما والو، وخلينا مسكين قرادة. شوف الضرب هذا كاع خرج فوق قرادة، دا الزهطة مليح. المهم اخرج شتا دخلنا الغابة وهو مازال يتبع فينا. انا في الغابة نجرو نجرو نجرو، واش يصرى؟ قلت واش يصرى؟ جاي يعتس مني، ذوق نعتس منه، ونلقى زطايليه ولاد حومه اللي يبيعوا الكاشي العرايه، لقيتهم مريحين كاع في الغابة هذيك. ولاد حومه لعب معايا بالو، ما نديرهم gardien، ما نروح نشري لهم، وكبار كبار، حميد الزاج احمد الباطر، وكان معاهم خو مصطفى الكاش تما واحد العريان هاي واحد ال voyou والشم كاع، وكان معاهم قائدهم حميد زلقلق اللي واسمه، وهذا قائدهم كان يخاف من وليد عمي تشوتش، كان يخاف منه، كان يمرق منه، كان يقول اركع يركع، تسمى نظام الكرسه. رحت نجري عنده قلت له سكلك ليه؟ قلت له يا ود، قلت له سيدنا وجا مورانا واش كان؟ هما ناضوا كاع من مدوله. قلت لهم بغا يحقرنا، بغا يكريسينا، يا كريسيك كيفك في الحومه يا كريسيك. وسيد جاي له هكذا ولا فتح هكذا، شوف هو لحق هكذا، وتحول مسلسل سالي الى مسلسل باب الحارة الى فيلم الرسالة. الاخر فيهم رفد ساموراي، السواطر اللي خونداري كيفاش تفسخوا. السيد عباك غير حبس، غير حبس بلوكا بات تحته. تي جي طرف دنيا لحومتي وتقول لي رأتاسو بنتي ورقبتي، نقطع لك الرقبة هذه. كذا ما حميد والولي، حميد روح حميد ولي، قلت له حميد والولي، قلت له وين خالتك قراده؟ قلت له راهم شبعين وصحت. حميد والولي، حميد والولي دمعه زوج وراحوا، كانوا ثم غاشي وتحب سطليه، كانوا ثم سطليه، من بالي كانوا يبيعوا ولا كانوا يشروا ولا. قلت له زكلك ليه؟ قلت له راني حاب ندير فيه واش نبغي، قلت له الله يسترك، قلت له هذا يا عذبني. قال لي راني هنا راه عندي وقف هكذا، حطوه له هنايا يا سيد، حاشاكم بال تحته كوكحه تحته، دارهم ولا يرجف، شو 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 ما فهم فيها والو. السيد يبكي. قلت له حاجة الاولى واش ندير؟ قلت له قلع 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 زلطي ماما عري عري، شو بعري؟ اقلع. قلت له كيما خلق ربي اقلع. قال لي شو بعري؟ قال له ما تعريش. قال له شاد شاد، شو شو باش يتكيه. قال له خلاص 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 خلاص. قلعت له حوايج هكذاك، باقي نغزر فيه نغزر فيه نغزر فيه، تقول غوريلا. قلت له بدل les pompes. شو بومب؟ قلت له بدل les pompes. شو هذه les pompes؟ قلت له مضخات مضخات. قلت له امي شيطان وري له مضخات، ورا له هبط يدير les pompes. قلت له نقسم لك وتتوقف راح اوقفك، تتوقف راح اوقفك، اهبط مليح. بدا يخبط في les pompes وعنده واحد العلة، بدا يضرب في les pompes هكذا. شوف، رحت للشجره تاع الزيتون، قلعت المطرق تاع الزيتون خشين شويه، يتعوج مليح ما يتكسرش. آه بابا يا بابا يا بابا يا تسمني يا تقول لك ال essence كيفاش داير، زلكتو 100 جلده وبدا ينوح: بوس لك رجلك، بوس لك ايدك، اترقني. قلت له عندي شرط واحد. قلت له حاب تسلك؟ والله عيوني بمدهم لك. قلت لك حاب تسلك؟ قلت له اعطيني بنتك. قلت ما تعطينيش. قلت امين جيب المطرق. لا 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 لا، بعطيها لك، بعطيها لك، هي لك، هي لك. قلت له امين جيب، جيب حوايج تاع نسيبي، جيب. لبس له حوايجه. سمانه وانا عنده في الدار، كالي راقد ماكل شارب و.